مرحبا، ازيكم يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وعافية. رجعت لكم تاني بفيديو جديد في قناة عزة السودان. وزي ما شايفين يا جماعة في عنوان الفيديو تفاصيل صغيرة عن الزواج الحاصل كان في بيتنا، زواج أختي. وطبعا عارفين يا جماعة العرس لمات وقعدات والحياة الحلوة والرقص والحياة دي. كنت عايزة صراحة أرفع الفيديو ده من شهور طويلة، يعني كم شهر، شهور طويلة كنت دايرة أعمله، لكن زي ما عارفين إنه أنا يعني موقفة القناة وما كنت قاعد أصور وكلام من ده. لكن يعني كل حاجة خلاها إن أنا أشارككم بها، وكل حاجة بتحصل لي وكل حاجة بتحصل يعني أنا أقوم أشارككم بها في الغنى إن شاء الله. ويا جماعة يعني إن شاء الله دايما أيامنا وأيامكم أفراح، إن شاء الله دايما يعني أيامنا تكون حلوة. ودايما طبعا كلنا عارفين إنه الحاجات الزي دي أو اللمات والقعدات والأعراس أحلى في السودان طبعا، وزي ما بيقولوا العز بالأهل. لكن برضو مع الظروف الحاصلة والحرب الحاصلة يا الناس بتحاول كده على قدر يعني ما تقدر، على قدر ما تقدر إنها تعمل الحاجات دي حتى لو كانت برا السودان في الولايات أي حاجة. فالمهم انبسطنا شديد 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 باليوم ده صراحة. أنا كان ده من أجمل الأيام صراحة بالنسبة لي. حبيت أشارككم به. طبعا أنا زولا بحب الحفلات شديد. لو مشيت حفلة أبدا ما بقعد إلا الفنان ده خد المايك ويمشي. ما بقعد نهاية، أكون قاعدة بس أرقص. فحرفيا ده كان يوم حلو بالنسبة لنا شديد. وكنت أنا عايزة أصور فلوق كده مباشر وأصور لكم، بس أنا كنت موقف القناة يعني فترة طويلة. يلا بينا. طبعا هنا العرسان جا غشين، وده اللحظة اللي بتنتظرها كل عروس وكل عريس وكل الناس المبسوطين وفرحانين بيهم. ان شاء الله عقبالكم، اقصد ان شاء الله عقبالنا.
que